بيبدأ الفيلم في واحدة من المدارس الثانوية الأمريكية، وبنشوف حاليا طالب في المدرسة دي اسمه لايت تيرنر. لايت يا سيدي هو شاب منطوي على نفسه كده وملوش صحاب أو معارف تقريبا، وده بسبب موت أمه من فترة، وهنعرف قدام أكتر عن الموضوع ده. بس بنعرف كمان إن لايت بيشتغل شغل غير شرعي في المدرسة، وهو إنه بيحل واجبات طلاب تانيين وبيبيع لهم الواجبات دي بفلوس محترمة. المهم، بنشوف لايت حاليا وهو قاعد في المدرسة وبيتابع بنت كده اسمها ميا لأنه معجب بيها. وسط بقى كل ده وأثناء ما كان لايت قاعد بيتابع ميا، بتحصل زي عاصفة كده وبتبدأ المطرة تمطر، وفجأة من العدم بتقع مذكرة عند لايت. لما بيمسكها بقى لايت بيلاقي مكتوب عليها مذكرة الموت ديس نوت. وطبعا ما بيكونش فاهم أي حاجة، لكنه بياخدها وبيجري يتدارى من المطر في أي حتة. أثناء بقى كل ده بيلاقي لايت واحد من الطلاب المتنمرين في المدرسة اسمه كيني ماسك طالب تاني ونازل ضرب فيه بدون سبب على فكرة. وبتيجي ميا وبتحاول توقف كيني ده، فبيكون كيني يتخانق معاها، فبيتدخل لايت وبيدافع عن ميا، وده اللي بيستفز كيني، فبيضرب لايت ضربة قوية على وشه، فبيقع لايت مغمى عليه. بعد شوية لما بيفوق تاني بيلاقي معلمة من المدرسة هي اللي لقيته مغمى عليه، ولقيت معاه كمان الواجبات اللي بيحلها للطلاب. فطبعا يعني دي مشكلة. بس عموما بيروح لايت بقى لمدير المدرسة، واللي بيعرفوا ان ميا قالت لهم انه مغمى عليه، فبعتوا المعلمه تطمن عليه عشان تتفاجئ بالواجبات اللي لقيوها معاه. وبيعرفوا بقى المدير انه حاليا في مشكله كبيره، لان اللي بيعمله ده مش قانوني، وبالتالي هيروحوا غرفه الاحتجاز اللي في المدرسه كل يوم ولمده اسبوعين. يفضل قاعد هناك بيذاكر وبس، بعيد خالص عن كل الطلاب وعن اي حد، وده يعني العقاب بتاعه. طبعا بيضايق لايت جدا، لكنه بيسمع كلام المدير وبيروح بقى على غرفه الاحتجاز. اثناء بقى ما هو قاعد بيمسك يا صديقي المذكره اللي قلنا عليها وبيفتحها، فبيلاقي فيها مجموعه من القواعد. اول قاعده بتقول ان اي اسم هيكتبه حارس المذكره جوه المذكره فصاحب الاسم هيموت. وبيلاقي تاني قاعده بتقول انه لازم هو بيكتب اسم الشخص اللي هو عاوزه يكون بيفكر في شكله كويس قوي، عشان الجني اللي موجود مع المذكره يقدر يلاقي هدفه كويس ويخلص عليه. طبعا بيكون لايت مش فاهم اي حاجه، ويعني ايه هو ليه مذكره تكتب فيها اسم حد فيموت في حاجه غلط. في الاثناء دي بيسمع لايت صوت من المكان، فبيمشي ورا مصدر الصوت، فبيلاقي قدامه كان شكله مرعب جدا، اكنه وحش حرفيا. وطبعا بيترعب لايت وبيتخض وبيقع لبعيد. لما بيقوم بيفكر ان كل دي عباره عن تهيؤات وهلوسه، لكنه فجاه بيلاقي نفس الكائن المرعب ده واقف قدامه وبيكلمه. وبيعرفوا انه ريوك. بيعرفوا بقى ريوك كمان ان المذكره اللي معاه دي يقدر يكتب فيها اسم اي حد والطريقه اللي عاوزه يعني ان هو يموت بيها، والشخص اللي اتكتب اسمه هيموت بنفس الطريقه اللي اتكتبت في المذكره. وبيعرفوا كمان ان المذكره اللي معاه دي الديس نوت كان ليها حارس وكان بيكتب اسماء ناس وبيموتوا، لكن الحارس ده مات. وبالتالي ريوك بدأ يدور على حارس جديد ليها، وفي النهاية وقع الاختيار على لايت. وطبعا لايت يقدر يمرر برضه المذكرة لحد تاني تبقى بتاعته وتبقى معاه على طول، أو ممكن يقعد 7 أيام ما يستخدمهاش، وساعتها ريوك هيقدر يدور ليها على حارس تاني، يعني شخص تاني غير لايت. طبعا بيكون لايت مش مصدق أي حاجة، فبيقول له ريوك خلاص عاوز تصدق جربها. بيشوف لايت وقتها يا صديقي كيمي معدي، وهو حرفيا عمال يضايق في بنت كده وعمال يضربها، وطبعا ده بيعصبه جدا، فبيكتب اسم كيني في المذكره وبيكتب انه يموت مثلا عن طريق قاطع راسه. فجاه بدون مقدمات في عربيه بتنحرف عن الطريق وبتخبط في عربيه تانية، وبيقع من العربيه دي سلم حديد بيلبس في كيني، فبتتقطع راسه وبيموت يا صديقي في مشهد فوري اقل ما يقال عنه انه صادم. طبعا بيترعب لايت من كل ده، وبيعرف كده ان مذكره ديس نوت اللي موجوده معاه حقيقيه. بس عموما يعني بيروح بقى لايت للبيت وبيقعد يتغدى مع ابوه تيرنر، واللي بنعرف انه شغال ضابط شرطه. فلايت وتيرنر بيتكلموا مع بعض عن موت ام لايت، وبنعرف من كلامهم ان من فتره كده في رجل عصابات خطير اسمه انتوني خبط ام لايت بعربيته فماتت فورا، ورغم كده خرج براءه اكنه ما عملش اي حاجه. وده طبعا ضايق لايت من ابوه تيرنر، لانه شايف ان ابوه اللي هو الضابط ما جابش حق مراته اللي ماتت على ايد راجل خارج عن القانون. كلام لايت ده الصراحه يا صديقي بيضايق تيرنر حاليا، فبيتخانق معاه، فبيطلع لايت اوضته. لما بيقعد بقى في اوضته لوحده بيبدا يقرا في المذكره من تاني، وبيلاقي فيها قواعد كتير جدا، لكن كل ده مش بيفرق معاه. اللي بيفرق معاه هو تحذير كده. بيلاقي في مذكره تحذير بيقول انه ما ينفعش يثق في ريوك ابدا، لان ريوك هدفه ان هو يعمل حاجات جنونيه ومش من المفروض ان الناس تعملها. في اللحظه دي بقى بيظهر ريوك للايت وبيساله لايت عن التحذير ده ومين اللي كاتبه، لكن ريوك مش بيرضى يقول له، وبيقول له بس انه لازم يستخدم مذكره صح، ولو عاوز يتخلى عنها يقدر يعمل كده. فعموما ريوك بقى بيفضل يلعب في دماغ لايت اكتر واكتر،
عشان يكتب اسم أنتوني في المذكرة. فبيكتب لايت اسم أنتوني اللي هو يعني قاتل أمه، وبيكتب إنه يموت عن طريق إن السكينة تدخل في رقبته. وهنا بقى بنروح لأنتوني اللي كان قاعد في مطعمه مع صحابه، لكن فجأة بيخبط فيه واحد من الجرسونات، فهوب بيقع على الترابيزة بتاعة الأكل والسكينة بتدخل في رقبته. ودي بتكون تاني ضحية للايت. تاني يوم بقى بيصحى لايت بيلاقي أبوه تيرنر جاي له وهو فرحان، وبيعرفوا إن أنتوني اللي قتل أمه مات في حادثة غريبة حصلت له في مطعم كده. فطبعا ده يا صديقي بيفرح لايت جدا جدا، ومن هنا بتتصلح علاقته مع أبوه. بعدها بيروح لايت المدرسة وبيقعد يقرا في مذكرة الموت اللي حرفيا ما بقاش يعمل أي حاجة غير إنه يوميا ماسكها في إيده وبيقرا فيها. فعموما بتجيله حاليا مية وبتشوف المذكرة معاه، فبتسأل لايت عنها، فبيقول لها لايت تعالي كده في مكان أمان وهعرفك كل حاجة. وبالفعل بياخدها لايت وبيقعدوا في مكان كده لوحدهم، وبيعرفها كل حاجة عن المذكرة، وإن أي حد بيكتب اسمه جواها بيموت فورا بالطريقة اللي هو عاوزها. طبعا مية مش بتصدقه وبتقول إن هو عبيط أو بيهلوس. فبيحاول لايت يوريها ريوك، لكن ريوك بيعرفه يا صديقي دلوقتي إنه مش بيظهر غير لحارس المذكرة فقط، واللي هو في حالتنا دلوقتي لايت، يعني ما ينفعش يظهر لأي بني آدم تاني. فبيفكر لايت في طريقة يثبت بيها المية حقيقة المذكرة اللي معاه، وفي النهاية بيوصل لفكرة عبقرية. بيبحث في النت عن تصوير لايف لأي جريمة حاصلة، فبيلاقي حاليا إن في تصوير لجريمة كده، وهي إن في راجل مجنون اسمه جيمي محتاج مراته وعياله في بيت تحت تهديد السلاح، ورافض يسيب أي حد منهم، والشرطة محاصرة بيته وبيحاولوا يوقفوه. فلقيت بقى صديقي بيكتب في المذكرة إن جيمي ده يخرج من البيت اللي هو فيه ويمشي نص الشارع ويعمل التحية العسكرية، وفجأة تيجي عربية وتخبطه ويموت في الحال. وفعلا ده اللي حصل بالظبط. وطبعا بتشوف مية كل ده على البث المباشر بتاع الجريمة، وبتصدق أخيرا كلام لايت. ومن اللحظة دي مية ولايت بقوا يعرفوا السر بتاع المذكرة. عموما بيتكلموا لايت ومية مع بعض، وبيقرروا انهم هيستخدموا المذكرة دي بشكل مختلف، وما مش هيقتلوا بيها ناس عادية، لا لا، هم هيستخدموها عشان يقتلوا المجرمين والفسدة اللي يستحقوا الموت. وفعلا بيقتلوا اول شخص، وهو جنرال اسيوي كده كان معروف انه بيعذب المساجين والمعتقلين. فبيكتبوا اسمه وانه يموت يعني بالصعق الكهربي، وده اللي بيحصل فعلا، وبيصعق وبيموت. بعد كده بقى بيفكروا لايت ومية انهم عاوزين الناس يعرفوا ان في شخص هو اللي بيعمل كل الكلام ده، والشخص ده بيعمل كده وبيقتل المجرمين عشان يحقق العداله. بمعنى اصح عاوزين يشهروا لايت بشكل يعني الناس تحبه. وبالتالي بيفكر لايت وبيقرر يعمل حاجه صايعه كده، وهي انه يسمي نفسه كيرا، ويخلي كل واحد يقتله يكتب اسمه قبل ما يموت. وبالشكل ده الناس هتعرف ان في شخص غامض اسمه كيرا هو اللي دايما بيقتل المجرمين ويعاقبهم. وبالفعل بعد كام يوم من كل ده في 6 مساجين في أماكن مختلفة في العالم بيموتوا بشكل غامض، وقبل ما يموتوا بيكتبوا إن كيرا قتلهم عشان يحقق العدالة. وبيبدأ بقى اسم كيرا ينتشر يا صديقي ويتعرف ما بين الناس، رغم إن محدش يعرف مين هو كيرا ده. عموما بعد فترة لايت وميا بيقرروا إن هما يقتلوا شخص جديد وهو زعيم جماعة إرهابية، فبيكتبوا فعلا اسمه وبيموت بعدها. والكل بيكونوا عارفين برضو إن كيرا هو اللي عمل كده عشان يحقق العدالة. بسبب بقى يا صديقي كل اللي بيحصل ده بيبدأ اسم كيرا ينتشر بين الناس في كل مكان في العالم. بس عموما مش بيفوت وقت طويل برضه، وبنروح لليابان. بنشوف في اليابان ان في 10 مجرمين خطر جدا اتقتلوا في ملهى ليلي، وبيكون مكتوب برضه ان كيرا هو اللي قتلهم عشان يحقق العداله، وبالتالي لايت هو اللي متورط في قتلهم كلهم. عموما بنشوف برضه محقق بيحقق في الجريمه دي اسمه آل. وقال ده بقى محقق خاص وبيشتغل بشكل غامض، ومحدش يعرف اسمه الحقيقي ايه، ولا حتى حد يعرف شكله لانه دايما مخبي وشه. بس عموما بنعرف ان آل هو اللي تواصل مع كيرا وطلب منه يقتل الناس دول. ولما ده حصل فعلا آل فهم ان الشخص اللي تواصل معاه ده هو كيرا بجد، وبالتالي هيبدأ حاليا يطارده عشان يخلص عليه او يقبض عليه. في كل الاحوال بعد وقت مش طويل بيروح آل يقعد مع مساعده اللي اسمه اوتاري، وبيعرف اوتاري انه تواصل مع شخص من سياتل بيدعي انه كيرا، وبعت له اسماء المجرمين اللي اتقتلوا، ولما قتلهم اتاكد انه كيرا. وبالتالي هيروح بقى حاليا آل على سياتل وهيتعاون مع الشرطه اللي هناك عشان يعرف مين بالظبط كيرا ده. على الجانب الاخر بنشوف صديقي تيرنر قاعد مع ابنه لايت في البيت، والكلام بيجيب بعضه وبيتكلموا بقى عن كيرا. فبيتفاجئ لايت ان ابوه تيرنر ضد كيرا وبيحاول يوصل له ويقبض عليه. طبعا ده بيضايق لايت الصراحه، لان حرفيا ممكن يدخل في عداء مباشر مع ابوه لان هو كيرا. بس عموما بيروح تيرنر على شغله، وبيجي له حاليا اوتاري واللي بيعرفوا انه مساعد المحقق الشهير آل، وبيطلب منه يتواصل مع آل. فبيتواصل تيرنر فعلا مع آل، وبيعرفوا دلوقتي آل ان كيرا من سياتل، وانهم من اللحظه دي هيشتغلوا سوا عشان يعرفوا هو مين ويوصلوا له. وطبعا بيوافق تيرنر جدا بدون اي اعتراض،
لانه هو التاني عاوز يخلص خالص من الشخص كيرا ده اللي ظهر فجأة وقرر يعمل فيها ظابط. في المجمل بيجي دلوقتي قالوا بيقابل تيرنر بنفسه وبيعرف تيرنر انه كون نظريه كده عن كيرا، وهي ان كيرا بيقدر ياثر على ضحاياه بشكل ما ويسيطر عليهم ويخليهم يقتلوا نفسهم، ولكن هو بيعمل كده لما بيقدر يعرف اسم الضحيه وشكله. لكن قال بالنسبه لكيرا مجهول، وعشان كده قال هيطلع في التلفزيون ويستفز كيرا، فكيرا هيحاول يعرف اسمه وشكله عشان يقتله، وساعتها بقى هيغلط وهيقدروا انهم يقبضوا عليه. وعلى فكرة بيشوف تيرنر ان فكرة آل دي مجنونة، لكنه بيوافق عليها وبيطلع آل فعلا في التلفزيون وبيفضل يستفز في كيرا. على الناحية التانية بنشوف لايت قاعد دلوقتي مع ميا وبتعرفه ان في موقع الكتروني اتعمل. الموقع ده الناس بتنزل عليه اسماء مجرمين خطيرين زي يعني مغتصبين وغيرهم عشان كيرا يقتلهم، وبتكون ميا شايفة ان ده هيسهل شغلهم جدا ووصولهم للمجرمين. لكن لايت بيكون عكسها الصراحة، وبيكون خايف ان الموقع ده بيكون مصيبة، لان ممكن عادي جدا اي حد يكتب اسم اي حد هو عاوز يخلص منه لمجرد مثلا ان هو متضايق منه متغاظ منه ويقول عنه انه مجرم وهو مش مجرم ولا اي حاجه. وبيكون لايت شايف انهم لازم يتعاملوا مع الموقع ده بحذر شديد، ومش اي اسم يشوفوه يكتبوا اسمه في المذكره على طول. عموما بتشوف ميا على التلفزيون دلوقتي قال والكلام اللي بيقولوا على كيرا بحيث يعني يغيظوا كده، بتتكلم مع لايت وبتعرفوا انهم لازم يعرفوا مين قال ده بالظبط ويخلصوا منه، فبيوافق لايت على كلام ميا جدا. ومش بيعدي بقى وقت طويل وبيروح لايت يقعد مع ابوه وبيحاول ان هو يعرف منه مين قال بالظبط، لكن تيرنر نفسه مش بيكون عارف قال مين بالظبط، فمش بيفيد لايت بمعلومات مهمه يعني. بس بعدها لايت بيرجع تاني للمدرسه وبياخد باله ان في ضباط بيراقبوه، بيتواصل مع تيرنر وبيعرفوا الكلام ده. فبيروح بقى تيرنر لقال وبيساله هو ليه بيراقب ابنه، فبيعرفوا انه شاكك فيه زي ما هو شاكك في كل حد في سياتل، وبالتالي هو لازم يراقبه هو تاني. طبعا الكلام ده مش بيعجب تيرنر ان ابنه يتراقب ويتدخل في الحاجات دي، لكنه مش بيعترض الصراحه وبيعدي الموقف. على الجانب الاخر بيتقابل لايت مع ميا واللي بتعرفوا انهم لازم يقتلوا كل الفرق اللي عماله تراقبه من الضباط، لكن لايت بيرفض الكلام ده كله لان الضباط مالهمش اي ذنب يموتوا. فبتتضايق ميا لكن مش بتعلق وبتاخد كتاب كده من عند لايت وبتمشي. وخليك فاكر الكتاب ده يا صديقي، الكتاب ده كتاب الجبر والحساب، خليك فاكره ضروري وهقول لك ليه قدام. المهم بعد الكلام ده كله بشويه بيعرف قال ان في واحد من الفريق اللي بيراقبوا لايت اتقتل. وعلى فكره بيعرف كده قال ان لايت بنسبه كبيره هو كيرا، وبالتالي بيعرف برضه ان لايت كاشف الفريق اللي بيراقبه فبيحاول يخلص عليهم واحد ورا التاني، فبيتصل قال عليهم عشان يحذرهم. لكن يا صديقي بنشوف ان كل الفريق حاليا بيكونوا تحت سيطره مذكره الموت وريوك، وحاليا بيطلعوا كلهم فوق سطح كده وبيقتلوا نفسهم مره واحده دفعه كامله. وطبعا يا صديقي انت مستغرب صح؟ بس عايز اقول لك ان لايت هو التاني دلوقتي بيكون مستغرب وهيتجنن لانه ما كتبش اي اسماء في المذكره، وعشان عارف هم ماتوا ازاي بيقول لايت لميا انه شاكك ان ريوك هو اللي كتب اسمائهم بنفسه وقتلهم. بيروح لايت وبيسال ريوك، لكن ريوك بينكر كل الكلام ده، وقدام هنعرف مين اللي كتب الاسماء دي. بس المهم بنشوف دلوقتي ان تيرنر متضايق لان كل الناس شاكين حاليا في ابن لايت، خصوصا لما الفريق اللي بيراقبه يتقتل، وعشان كده هو بيقرر انه ينقذ سمعه لايت ابنه وبيطلع في التلفزيون وبيتحدى كيرا انه يخلص عليه. وبيكون تيرنر عمل كده عشان طبعا هو لو اتقتل يبقى ده تاكيد ان لايت ابنه مستحيل يكون هو كيرا. الغبي حرفيا ورط نفسه في حاجه ممكن تقتله عشان سمعه، يعني حرفيا ماشي. عموما ميا ولايت بيشوفوا كل ده على التلفزيون، وساعتها بتقول ميا لايت انهم لازم يكتبوا اسم ابوه في المذكره عشان يموت، لكن لايت طبعا بيرفض ده تماما وبيتضايق على ميا، فبتزعل ميا وبتمشي. بيروح يقعد بعد كده يا صديقي لايت في مكان ما، وبيجي له حاليا قال وبيكون قال متاكد انه كيرا لانه لغايه دلوقتي ما قتلش ابوه تيرنر. لكن لايت بيفضل يهرب من كل ده، لكن قال بيفضل يعرفه انه متاكد انه كيرا، وبيوري له وشه وبيعرفه انه مش هيقدر يقتله رغم انه شاف وشه اهو. لكن لايت بيفضل يهرب من الكلام كتير، فحرفيا قال بيفضل يقول له كلام كتير بيقول له فيها يعني انه متاكد ان هو كيرا وهيقبض عليه. بعدها بيسيبه بيمشي. بعد الكلام ده بتيجي ميا وبتقابل لايت وبتعتذر له انها كانت عايزه تقتل ابو تيرنر، وبتعرفه انها كانت عايزه تعمل كده بس عشان يعني تحميه مش اكتر. ويعني مش بيقتنع لايت قوي بكلام ميا، لكنه بيقبل اعتذارها وبياخدها وبيقعدوا سوا. بيشوفوا بقى انهم لازم يوصلوا لقال عشان يخلصوا منه ويوقفوا تحقيقه اللي هيفضحهم ده. فبيفكر لايت في طريقه كده يوصل بيها لاسم قال ووشه، مش بيلاقي الصراحه غير طريقه واحده بس، وهي انه يستخدم اوتاري. فبالتالي بيكتب في المذكره ان اوتاري لازم يتصل بيه ويعرفه حقيقه قال بالكامل وهو مين بالظبط واسمه ايه بالظبط.
بعدها اوتاري يقتل نفسه على طول. لكن لايت بيعرف ميا انه مش هيسيب اوتاري يقتل نفسه، وقبل الميعاد اللي المفروض يقتل فيه نفسه لايت هياخد الورقه اللي كتب فيها اسم اوتاري ويحرقها. وساعتها اكيد يعني اوتاري مش هيقتل نفسه، لان دي على فكره واحده من القواعد ان الورقه تفضل موجوده لغايه ما الشخص يقتل نفسه. وقتها ريوك بيعرفوا انه ممكن يعمل حاجه زي كده عادي، بس القاعده دي مش هيعرف يستخدمها غير مره واحده. بس عموما لايت مش بيهمه الكلام ده كله وبيوافق. بعد اللي كتبه لايت بقى في مذكره الموت بيتصل بيه اوتاري وبيعرفه انه ما يعرفش اسم آل الحقيقي، كل اللي يعرفه ان آل اتربى في مؤسسه وهو صغير، وان اسمه عندهم في الارشيف بتاع المؤسسه اللي اصبح مهجور تماما. وبيقرر اوتاري وقتها انه هيروح للارشيف ده ويعرف لايت اسم آل كويس جدا، وبعدها هيرن عليه تاني. فبيوافق لايت على كلامه. في الوقت ده برضه بقى آل بيكتشف ان اوتاري اختفى، وبيعرف ان كيرا او لايت ورا كل ده. فبالتالي بيروح حاليا آل للايت اللي كان قاعد مع ابوه تيرنر ومع ميا كمان، وبيعرف قال الكل انه متاكد ان لايت هو كيرا، وبيقول ان لو اوتاري حصل فيه حاجه او مات هيخلص على لايت، وبيسيب قال المكان وبيمشي. كمان لايت على فكره بيسيب المكان وبيمشي، بيروح هو وميا لحفله كده بس في نفس الوقت ده ولكن في مكان تاني. اوتاري كان موجود في الارشيف وبيحاول يعرف اسم قال عشان يبلغوا اللايت. وسط كل ده بيسيب لايت ميا في الحفله وبيروح هو على المكان كده في المدرسه، وبيجيب من هناك المذكره عشان يحرق الورقه اللي فيها اسم اوتاري بحيث ما يموتش بعد ما يعرف الاسم. لكنه بيلاقي الورقه دي ملهاش وجود. وهنا بقى بيظهر له ريوك وبيعرفوا ان ميا قطعت الورقه دي من المذكره عشان ما يقدرش لايت يحرقها، وبالتالي اوتاري يموت. وده بيعرف لايت بقى ان ميا مش زي ما كان فاكر، وممكن عادي جدا تتسبب في موت اي حد. فالمهم ان اوتاري مش بيلحق يوصل للاسم اللي موجود في الارشيف ولا بيقول عليه للايت، وبيقتل نفسه لان وقت موته كان جه زي ما كان مكتوب في المذكره. لايت وقتها بيسيب كل ده وبيروح حاليا على ميا وبيسالها ليه قتلت اوتاري. فبتقرر ميا انها تقول الحقيقه بالكامل. بتعرفوا انها قالت كل القواعد بتاعت المذكره، وعرفت انها لو سرقت ورقه منها هتقدر تستخدمها زي ما لايت بيستخدمها بالظبط، وانها لما سرقت ورقه كتبت فيها قبل كده اسماء كل الناس اللي كانوا بيراقبوهم اللي هم العملاء، وبعد كده خلتهم يقتلوا نفسهم. وعلى فكره هي اللي بنفسها كتبت الطريقه اللي كلهم قتلوا بيها نفسهم. بعد كده قطعت الورقه اللي فيها اسم اوتاري انها كانت عايزه يموت، وبتعرفهم هي حاليا انها كتبت في اخر ورقه في المذكره انه لو ما اداش المذكره دي قبل الساعه 12 هيموت هو تاني، لكن لو اديت له المذكره قبل الساعه 12 هي هتحرق الورقه اللي فيها اسمه وهتسيبه يعيش. طبعا بيتصدم لايت من كل الغل والحقد ده، وبيتصدم ان ميا اللي حبها دي مجنونه، لكنه حاليا بيسيبها وبيمشي من غير كلام كتير. بيروح يمسك المذكره فبيلاقي فيها اسمه فعلا، وانه هيموت النهارده لو ما سلمش المذكره لميا. بس كل ده مش بيفرق مع لايت، وبيفتح بقى الموقع اللي عليه اسماء المجرمين لو تفتكر، وبيكتب كام اسم منهم في المذكره، وهنعرف هو بيعمل ليه كده بس قدام. المهم ان لما بيخلص اللي بيعمله ده بيبعت لميا انهم يتقابلوا النهارده عند الملاهي وعند لعبه الساقيه بالتحديد، وبيمشي بعدها لايت عشان يروح عند الساقيه. لكنه في الوقت ده بيلاقي آل جاي له وعايز يقتله لانه قتل اوتاري. ساعتها بيخاف جدا جدا لايت، وبيعرف بقى قال انه ما قتلش حد، وانه لو عاوز يفهم كل حاجه يروح ياخد كتاب الجبر والحساب بتاع ميا، وهيلاقي فيها هناك الورقه اللي كانت فيها كل اسماء الشرطيين اللي ماتوا وكمان منهم اوتاري. طبعا مش بيكون فاهم قال اي حاجه، وبيكون هيضرب لايت ويقتله، لكنه فجاه بيجي شخص كده وبيضرب قال فبيغمى عليه. لما بيهرب لايت بقى بيروح يقابل ميا وبيركبوا لعبه الساقيه سوا. لما بيركبوا بيقول لايت لميا انه مش هيديلها المذكره، وانه عاوزها يعني تحرق الورق اللي هي كتبته قبل كده اللي فيه اسمه، وهما الاتنين عادي جدا يعيشوا. لكن ميا بترفض وبتاخد من لايت المذكره بالعافيه. وهنا بقى بيعرفها لايت انها هتتسبب في موتهم هما الاتنين، لانه كتب انها لو خدت منه المذكره بالعافيه هي كمان تموت. طبعا مش بتفهم ميا اي حاجه، ولكن فجاه الساقيه اللي هم راكبينها بتبدا تتدمر وبيقعوا الاتنين من عليها. بس لما كانت ميا بتقع بتاخد المذكره معاها وبتقطع ورقه منها، والورقه دي اللي كان فيها اسم لايت وانه يموت. والورقه دي على فكره بتقع في نار كده وبتتحرق، وبالتالي لايت مش بيموت. اما ميا فبتقع على الشاطئ كده وبتموت في الحال. اما لايت نفسه فبيقع في البحر، وبالتالي مش بيموت ولا بيحصل له اي حاجه، لكنه بيدخل في غيبوبه. بعد الكلام ده كله بنشوف شخص بيجي وبياخد المذكره، وهنعرف مين الشخص ده بس بعدين. ولكن بعد كام يوم من كل ده بنكون في اجتماع لترنر ورئيسه في الشغل مع آل، وبيقولوا لآل حاليا ان لايت ما طلعش هو كيرا لانه كان في غيبوبه، ومع ذلك مجرمين كتير ماتوا، والمجرمين دول كتبوا اسم كيرا قبل ما يموتوا، يعني كيرا اللي قتلهم. فازاي بقى هيكون كيرا هو لايت وهو اصلا كان في غيبوبه؟ ويعرفوا قال ان شغله في امريكا انتهى ولازم يرجع اليابان بعد خيبه الامل اللي سببها لهم.
فبيمشي قلبها وهو متضايق. في نفس الوقت برضه بنشوف ان في شخص بيرجع المذكره للايت في المستشفى، وبيفوق لايت فبيلاقيها وبياخدها بقى يخبيها. مش بيفوت وقت طويل وبيجي تيرنر يزور ابنه لايت، فساعتها بقى بيعرفوا لايت انه يبقى كيرا وانه خطط لكل حاجه عشان ميا تموت وهو يعيش. طب عمل كده ازاي؟ اقول لك يا صديقي. المفروض ان لايت لما ساب ميا في الحفله وخد المذكره، فضل يكتب فيها اسماء كل المجرمين اللي كان شافهم على الموقع اللي هو قلنا عليه قبل كده، صح؟ فضل يكتب فيها. ولكن لما كان بيكتب اختار بعناية، اختار طبيب المفروض انه متحرش، وكتب في المذكرة ان الطبيب ده ينقذه لما يقع في المية وياخد بعدها المستشفى، وبعد كده يقتل نفسه. وده اللي حصل فعلا وقتها. وكتب برضه في المذكرة ان في مجرم تاني ياخد المذكرة لما لايت يقع في المية ويدخل في غيبوبة، ويكتب فيها اسماء ناس كتير فيتقتلوا. وبالشكل ده الشرطة مش هتعرف ان لايت هو كيرا، لان الاسماء دي اتنفذ موتها وهو حرفيا مغمى عليه. ولما يخلص بقى كل اللي بيعمله ده المجرم ده، يرجع المذكره لايت في المستشفى ويقتل بعدها نفسه. وبالشكل ده بعد لايت تماما نفسه عن كل الشبهات. ومية برضو ماتت، لان المفروض ان لايت كتب ان هو ومية يقعوا من على الساقية وهي تموت، وقبل ما تموت تقطع الورقه اللي كتبت فيها اسم لايت وترميها في النار عشان لايت ما يموتش. وده اللي حصل فعلا. يعني لايت كان مخطط لكل ده. طبعا ابو لايت تيرنر كان قاعد بيسمع كل ده ومصدوم ومش مصدق ان في مذكره وان في حوارات وابنه عمل كل ده حتى. بس عموما سكت. على الجانب الاخر بنشوف برضو ان قال اقتحم شقه ميا وفضل يدور فيها على الورق اللي متقطع من المذكره، واللي عليها طبعا اسماء العملاء كلهم اللي قتلوا نفسهم قبل كده، لحد ما في الاخر ليهم. ولكن يا صديقي ما مسكهمش وحرقهم او خدهم وخلاص، لا، كتب فيهم اسم لايت عشان هو تاني يموت. في نفس الوقت بنشوف ان لايت وهو قاعد مع ابو تيرنر فجأة بيلاقي ريك داخل عليه عشان يقتله. ومع النقطة دي بيخلص الفيلم، واحنا ما نعرفش صراحة ريك قتل لايت ولا لا. ولكن الأكيد يا صديقي إنه قتله لأن اسمه اتكتب. يعني شوف لايت هرب من الموت إزاي بشكل مش طبيعي، وفي الآخر جاله لغاية عنده وقتله. وده يا صديقي رغم إن الفيلم فيه كمية حاجات مش صح نهائيا زي ريك والكلام ده، بس ده بيأكد لنا حاجة واحدة بس، وهي إن الموت مكتوب في وقت معين مهما حصل، ومهما حاول الواحد إن هو يهرب منه هيجيله في الوقت بتاعه بالظبط. وبس كده، سلام.